عم بيقول وحياتك بنعرفك انت صار لك يومين. لا يا باريس. يعني بيعرفوا كل القصص. لا هلا بختصر يعني، ما قصدي بنعرف شو الطبخة مو عليك. قصدي بنعرف شو طابخة مو عليك. قلت له باريس انت كردي؟ مبين كردي. هلا ايه هدول رفقاتي خلص حفظوا حياتي، بس غيرهم ما بعرف، انا مليت احكي اصلا هدول اسئله نفسها. لك دخيل قلبك والله يا. طب ما بعرف ايش بقول له، ما دخلك عفريني. لا ما تقولي عفريني صرت شافابرا، ما بتقولي ما دخلك، بتقولي هذا شيء خاص ما بدي احكي، هذا بتجاوبي مو ما دخلك. انا ما عندي لا هيك لا هيك. اذا هلا اذا حدا سألك قد ايه عمرك تقولي هذا شيء خاص، ما تقولي. اذا انت منفصله متزوجه بتقولي شيء خاص، يعني مو ضروري تقولي هيك وهيك، فهمتي علي؟ ايه طيب قولي هذا شيء خاص، لا تقولي انا هيك ومنفصله او متزوجه، لا تحكي، قولي هذا الشيء خاص ما بحكي. مو ضروري تقولي كل قصدك يا ياسمين. هذا طاول انت. طاول. عارفيني صرت برا. اليوم مبسوطة قوي ما شاء الله. ايش السر؟ الحمد لله كل شي تمام. ماني مزعوجة، دايما بشوفوني عم ببكي. هيك بدي اياك ياسمينو اضحكي. الحمد لله أبو عقيل، يعني تحسنت عن قبل. قهرتيني من شوي عم تقولي قديش عم تاخد معاش ولو مو هدا. والله كلامك صح بصراحة. قديش بتاخدي بالشهر؟ ياسمين قديش بتاخدي بالشهر؟ خلاص ما دخلكم. أقول هذا شيء خاص، يعني مو ضروري تجاوبي يا عيوني والله العظيم مش. إيه لك حتى لو باخذ، حتى لو حكيت بدفع إيجار بدفع هذا، إيش بتكون فيني؟ لك يا قلبي يا عيوني تضربي والله مشان هيك. انت مشكلتك قلبك. ايه ولو كما تقولوا صح عفرينية. انا كنت عايشة بين هدول اهل عفرين بالاشرفية جيراننا. ايه هو كمان عفرين. انت عفرين؟ لا هذا الباريس من عفرين. ايه تاكسي باريس شو اسمه؟ طيب. من عفرين هو. مو شرط عالم تعرف ايجارك ومعاشك وما بعرف شو، والله العظيم مو لانه كردي او من عفرين، كلامه الصح اقسم بالله. هن غريبين اسئلتهم. غريبين. والله ما بعرف، خاصة اليوم بدي رايح بقى خصوصياتي. بهدلوني اذا بطلع معهم اصلا، بلا بطلع هذا جولات وقلت له هي خصوصياتي بقول لي روحي انقلي. في ناس عقلها طاوة كان مجنون. يقولي هذا شيء خاص وخلاص. كمان بيعصبوا. ولك هذا من طيبة قلبك، بتقولي كل شيء بقلبك. بس ما بحبها، انا بتضايق على فكرة، صحيح انا بحكي بس ما تقولي طيبة، لا لا بزعل، بعصب منهم، انتوا شو تدخلوا فيني كثير؟ على تطاول. طلع تاكسي، انا هلا ما سألت ولا سؤال، بعرف كل شيء عنها. هلا ما سألت ولا سؤال، بعرف كل شيء عنها، بعرف تاكسي يا نازانم. لك تاكسي ما يسأل، سامحوا لي. لا أول ما فتحت أنا لحالي أحكي ما حيسألني. ياسمين كم باليوم كم مرة تغسلي وجهك؟ الصبح والمساء. شو؟ الصبح أول ما بفيق وأغسل أسناني بغسل وجهي. جاوبتي دخيل قلبك. ولك قلبي انت، والله العظيم انت مهضومة. أو أنت عم توقعني بالفخ. سكري على طول. بس يسألوكي.